اخواني في الله، السلام عليكم ومرحبا بكم من جديد على قناة فكرة ديكور. الجهاز هذايا كما تشوفوا هو الجهاز اللي نستعملوه في تلحيم الانابيب نتاع تمرير المياه الصالحة للشرب وغيرها في البيوت اللي تتسمى بيبير. الانابيب هذه اللي عندها الكثير من الاشياء، الوحدات اللي تلحم فيها مثالا للتطويل الانبوب او زوايا او مثلا لهنا كما تشوفوا يعني حنفيات وغيره. كيفاش يشتغل الجهاز هذا؟ يسخن الحديدة هذه اللي فيه، هذه بتسخن، لما بتسخن الوحدات هذوما الاثنين اللي على اليمين وعلى اليسار اللي هي هذه وهذه. اذا كان انا لست محترف في الاعمال متاع السباكه ولا احتاج الى شراء الجهاز هذا اللي تشوفوا فيه، لكن مثلا عندي قطعه متاع انبوب خربت ولا حاجه ولا اريد ان اقوم باستدعاء السباك حتى يقوم بالتركيب نتاعها، ولا اريد كذلك ان اشتري هذا الجهاز، شنو نعمل؟ مش نوريكم بالسهوله كيفاش تصنعوا الجهاز هذايا من ادوات موجوده في البيت. اول حاجه مش نعملوها هي ان مش ناخذوا الوحده نتاع البرغي هذايا ونقوموا بالتثبيت نتاعها على خشبه عاديه، خشبه صغيره قديمه، نثبتوها جيدا. بعد ما قمنا بالتثبيت نتاعو كما تشوفوا لهنا، شنو نعملوا؟ ناخذوا الوحده نتاعنا اللي هي هذه نتاع التسخين نتاع المياه اللي تشوفوا فيها هذه، نختاروها عندما نشتروها فيها اثنين انواع، نوع بيحترق اذا كان تخليه ما يشتغل بدون ماء، والنوع الثاني يتسمى سوخوي يعني ناشف يشتغل بدون ماء ما بيحترق. هذا هو السعر نتاعهم هو نفسه. شنو نعملوا لها الوحده هذه؟ ناخذوا الوحده هذه نتاع تلحيم الانابيب اللي فيها مقاسات مثل اللي تركب في الماكينه هذه، شفتوهم بيتباعوا لوحدهم، هما قطع غيار هذوما. ناخذوا القطعه الاولى ندخلوا فيها البرغي، القطعه هذه كما تشوفوا ندخلوا فيها البرغي متاعنا بالطريقة هذه. من بعد ندخلوا الرونديلة هذه ونزيدوا نقوموا بالتركيب متاعها من الناحية الأولى من الجهاز هذا هكذا. شفتوها؟ من بعد نقلبوها من الناحية الثانية، ناخذوا صامونة أخرى وواحدة أخرى ونقوموا بالتركيب متاع الجزء الثاني. خلاص كما تشوفوا الجهاز متاعنا جاهز ان شاء الله. شنو مش نعملو؟ ناخذ قطعة حديد هذه نحطوا لهنا الصامونة، نركبوا عليها القطعة هذه نخليوا عليها الجهاز متاعنا بالطريقة هذه هكذا. خلاص الجهاز متاعنا صار جاهز، اموره واضحة. ولهنا اخواني نشوفوا مع بعض، من بعد ما نركب الجهاز متاعي هكذا نخليه لهنا ونركبه في الكهرباء. كما تشوفوا الجهاز بدا يحمار، يعني بدا يسخن الحديد متاعنا ان شاء الله. من بعد مرور 1.5 دقيقة ناخذ مثلا الزاوية هذه والقطعة هذه ومش نقوم باللحام متاعهم، سهل ياسر. ندخل من هنا هكذا، وهذه من هنا ندخلها هكذا كما تشوفوا بترجع لوحدها، ولهنا نفس الشيء، ونقوم بعملية التلحيم متاعهم.
خلاص امورنا واضحة، والانبوب متاعنا ملحوم اموره 5 ومن الداخل تقدروا تشوفوه ملحوم. شفتوه؟ هذا هو اخواني الجهاز متاعنا. الجهاز متاعنا ناجح 1000%. بالنسبه للناس مش تقولي هذا بيسخن هنا ويكون خطر وكذا، الجهاز متاع احتراق. الجهاز اللي يتباع هذا في المحلات نفس الشيء، الحديده هذه بتسخن بنفس درجه الحراره لهنا وتقدر كذلك تحترق. لازمك فقط تشتغل يعني تكون يعني تشتغل يعني وتاخذ حذرك وخلاص. الجهاز اموره واضحه شغال 5 ان شاء الله يكون الاختراع هذايا او الابتكار هذايا اعجبكم. بارك الله فيكم، دمتم في حفظ الله والى اللقاء.